ويا غامد، يحترق ابو الوادم، يحترق ابو حمولتك يا كلبه، يا بنت الكلاب. ذب على وجه الواحد المرق. ما تاكل، ما تاكل يا تيتو. شنو اخوها؟ اخوانا، اخوانا ضرط، واحنا منا منعون من ابونا. وانت ايش قالت لي؟ انت تقول انها عونك ممطر، احترق بهاتها تعيشني وين؟ ما حد يعيشني ولا حد يعيش. شو احنا عم بجزيره، بجزيره غفره، بس الله يدري بها نيك وروح. عوينة ابو جدك، لابو خوالك، لابو عمامك، لابو عير طلعك، وعير طلعك هو ياهو كلب ابن كلب. بعد شو تردين؟ بنت جحش. أسألها طالعة روحي وين بوهك ذيك وصبي تصر وطيب انزل الضغط منك، وكان من علم ابوي، ولا كان ما طين، ولا كان من على ابوك ابو شرفك. والله وياك حسيت عمر، حسيت صفة الضغط وخلت وجهي. خلنا نوديها لاخوها هناك الفاتحة. يا رجل مو ابوي مسوي فاتحة. عباس مع عمي طالب والله شتها بالدرب مال البرد من هذا الخضر مال البحيرة واوديها لاخوها. راقب بيي. ناكل عند دوق احنا وشوتها عوذا حاطاتها حوار طبيخ. عود احنا مثقفين من على ابوك ابو حتى شرفك. والله يا ابو عير طلع كذب. والد به نعمة الله على والدي. هي دبتي مرة حاوية مصيحة مصيحتية ما ميدبته عيال، عيال مخليته هي. يدورون سمعة. يدورون سمعة. شنو تدورين سمعة؟ نعلب السمعة. وجهها جال حمر. تدورين سمعة؟ كل واحد افق فتق بعين سطر مال اللبن بالحسين على يوم السبحة باللبن، يا مغليه يا باللبن يا كذا بالشماغ. هي تجينا هذا ما لا عليها شماغ، شماغ ما لا على جلدك، ما حكى تقول لي بطران. كان بطران، قلت انا وين بطاريتي؟ قلت انا شوف انا سمو زراب ويغطيني. وين الزراب؟ احترق ابوهم واحترق. ها انا سويت اصفر لعبان اني رشن بيه بالممر. رشن سويت اللي جا للبط. حارة هي المغادير بس خلصة حارة. عرفك يا عيب ساكة. هي خلت الطيارة بجواد. طلع وجتني. ها ثلاثة علي. هي السطر. لازم تبيع بفلوس تستربح حسابي تجارة هلبة يطون. هلبة يطون بس أنا الطي. شنو بثواب أبوك يا بثواب أمك؟ شنو مثلا حصلنا شوية بحظي وأخذت ما حصلنا بها شوية. بنحصل بس لها أنا. احنا عود نسوي وش الله هلبة ذبنا بالجنة، لا صرمي. احنا وين الجنة؟ عود ذبنا من الروضة واللبن الطي. لا بخدي. لا ما تبدل الخبز هاي، لا ضرطين ولا تعبي لا تطين وحاتمي انت اولا بس تموتين ويوصلون راسك للطين للقبر للبرزخ. انت راسا كانوا مخذوها هاي بدون مراجعه، ما لا صلوا لا صوم دموها بالضوء. جاسم مراك همه بالضوء. همه بالضوء. اجى داخل. شوف شوف. نزل الحين احترق ابو جابك لابو حمولتك. لابو نيك عرضك، لابو نيك امك، لابو نيك اختك، لابو الشحاب، لابو الشحاب، وجاني بلا العشاء. بلا هذا ميت جرب. على خشمه. يوم تاخذين احنا طازجه. العرق. رجع. سويت تبس احنا حطيت عليه حوار. وعاتب والله. حوار. لا مش منع موتاكم جوا. منع انت موتتنا جوا، لا المنع ولا. تبغى خابر يقول عين طاح. ومن هناك يطيح ذاتيات من العمارة. يقول انا مريض. حيدر سام. هو هالبارحه ما ادري وين ما جاء ماشي له منها شله تعبانة. حيدر سام الشريف. وعارف انه يقول روح جيب لنا شو قاري. بجيبك ايه توم تعبانة. اما شطين خوش معركة. هسه نعم. بن عباس صارت عمنا انا والمرة. ورسيعي تحكي خافت. الجدي. انا خوف المطي. كبير. حويته طبعا يا حياة شلعت قلب امك. مرات العباس حطتها على قلبي، حطتها شلعت صرمي وقلبي وشلعت قلبي وحطتها ببطني. ببطني. والله وبالله انا حويته شلع قلبي ولا شلع قلب امك تكون. تتقلب منين صار فيك؟ انا صار بيت قلب من امك والحريج مال امك يا حياة. عمي ذب عليك طقع على امك. ما لها رداد عمي. انا ما لي حيل بس اسود. ردت تذب على اللبن، ردت تذب على الجدر مال اللبن والروبه يا المرق مال العدس مال الفاصوليا. هاي انا فاصوليا انت وين كيت خاشوكتي؟ تريد ناكل احنا شو ناكل مخنزره؟ كمل. ما كمل انا ذاك الطبيخ ما خاشوكتي. جيب لو تحسب لنا خاشوكه. نجيب لنا خاشوكه. احنا نجوز ناكل بدينا.